الله يفرحنا في عرسكم جميع. اليوم أكلتنا عجة مكونة من بقدونس وبصل وبيض. هاي عجة بقدونس وهاي عجة بطاطا. بقى شلون بيسووها والله ما بعرف، بيبشروا البطاطا كني مع بقدونس وبيض وبصل. لندوق ونعطي رأينا. بسم الله. ندوق هاي. ناقصة عجة. رح اسوي لكم لقمة ام الاصلي. تعال مخلل وفليفلة وهاي وهاي. رح نعملها هيك وافتح تمك يا بطل. تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا صحيح أكلة العجة طيبة بالبيت، بس قسما بالله أطيب من عجة السوق أنا ما أكلت، وحاولت أسويها كثير عندي هون بالبيت تنجح معي، بس ما هو نفس الطعمة تبعت السوق. هاي رح أسوي لكم لقمة تانية. هذا الخبز مو تازة فعم يتكسر. عمركم شفتوا خبز تازة بيتكسر؟ هيك عم يصير فينا نحن. هاي لقمة تانية لعيون المتابعين الغاليين. تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. نعطيها تقييم للعجة 10 من 10. والله يسعدكم، ولا تنسونا من اللايك والمتابعة، وتابعوني على قناة اليوتيوب وعلى الانستغرام. كل الحب والاحترام لكم، أخوكم محمد إبراهيم.